فيها أماكن بيقولوا إنها مسكونة، ودي بتجذب الناس اللي عندها شجاعة وبتحب الرعب. وأشهر مكان هو مستشفى جون نام اللي المهجورة. المستشفى دي بقالها سنين مقفولة، بس اللي يدخلها بالليل بيقول إنه بيسمع أصوات غريبة زي خطوات وأصوات ناس بتتكلم، وكأن في أرواح بتعيش فيها. المكان ده بقى مشهور بين محبي الرعب، وبيعملوا رحلات مخصوص علشان يزوروا. اهلا بكم يا حلوين في فيديو جديد على قناتي. النهارده هنتكلم عن حاجه جديده ومختلفه تماما. هنتكلم عن اغرب المنتجعات والاماكن الطبيعيه في كوريا، وكمان هنتكلم عن الاماكن اللي بيقولوا انها مسكونه. فجهزوا نفسكم لرحله من الاثاره والرعب. طيب يا حلوين، الفيديو بتاعنا بينقسم لجزئين. الجزء الاول هنتكلم عن المنتجعات الغريبة اللي موجودة في كوريا. الجزء الثاني بينقسم للاماكن المرعبة في كوريا. فاول حاجة المنتجعات الغريبة في كوريا. كوريا معروفة بطبيعتها الجميلة، بس كمان في منتجعات غير تقليدية زي منتجع اسمه جوريم اللي موجود في قلب الغابات. المنتجع ده بيوفر أكواخ خشب فوق الشجر، وبتحسي وكأنك عايشة في بيت في الغابة وسط الطبيعة بعيد عن كل الضوضاء والزحمة. بتكون كل حاجة حواليكي خضرة وفي هدوء، وهي بتكون تجربة فريدة بتخليكي ترتاحي وتستمتعي بالطبيعة. وفي كمان منتجع تاني في جزيرة جيجو اسمه لوفلاند، وده مش منتجع زي اي منتجع. المكان هناك مليان تماثيل غريبة وافكار فنية جريئة، وبيعتبر زي متحف مفتوح في الطبيعة، وكل زاوية فيه بتديكي تجربة جديدة. المكان ده مشهور جدا بين الناس اللي بتحب الفن والتجارب المختلفة. نيجي بقى للجزء المخيف في كوريا. كوريا فيها اماكن بيقولوا انها مسكونة، ودي بتجذب الناس اللي عندها شجاعة وبتحب الرعب. واشهر مكان هو مستشفى جون نام اللي المهجورة. المستشفى دي بقالها سنين مقفولة، بس اللي يدخلها بالليل بيقول انه بيسمع اصوات غريبة زي خطوات واصوات ناس بتتكلم، وكأن في ارواح بتعيش فيها. المكان ده بقى مشهور بين محبي الرعب، وبيعملوا رحلات مخصوص علشان يزوروه. وفي كمان جبل اسمه انوان. الجبل ده له قصة قديمة، بيقولوا انه مليان ارواح الجنود اللي ماتوا فيه، وكل اللي بيطلع الجبل ده بالليل بيحس بوجود حاجات غريبة حواليه. في ناس بتقول انها سمعت اصوات وهم ماشيين هناك، وده خلاه مكان مخيف وبيجذب الناس اللي بتحب الاجواء المرعبة. ايه رأيكم؟ هل ممكن تزوري الاماكن دي؟ وهل فعلا بتحبوا الاماكن دي؟ قولوا رأيكم في التعليقات. ومتنسوش تشاركوا الفيديو مع اصحابكم اللي بيحبوا الاماكن المرعبة خاصة في كوريا. متنسوش تعملوا اللايك والاشتراك في القناة عشان توصل لكم كل فيديوهاتي الجديدة. واشوفكم في فيديو جديد يا حلوين، وانيو.